وعليكم السلام ورحمة الله. صلوا على النبي. اللهم صل. شيء ودي انبه عليه وكثير منا يقع بالخطأ هذا، اللي هو بالاذان يقول اشهد ان لا اله، والصحيح اشهد ان لا اله الا الله. يعطيكم العافية. الله يجزاك خير. بس ودي انبه على شيء هذا. الله يعطيكم يجزاك العافية. خير. بيض الله وجهك. الله اكبر لا تبين فيها واو، الله اكبر غلط. تقول الله اكبر، لان ما في الله اكبر، يعني كنت تقول الله هناك اكبر والعياذ بالله، فتقول الله اكبر. الله يعطيكم العافية. انا من العراق.